لكن مثلا ما زون الخير في الاول مرحبا يسكن غنوفا نونا يقراو سبور نبض دار سلطان ميس ويس 121 ويتا زروارا سينا ذا سعدي وديو غالن ايمي نوفا بوساكين اتي دو سوفا ومدا كنا غتوا الفم حافظ بلاش دي نوفا بوساكين ادن مسلاي غاف سين ودالن يكشرفن ثمورتنا ذي الجناس ادل الكاراتيدو لكن ودال التايكواندو سينا كد مسلاي غاف السيكليزم داني ذي تايكواندو ولم بلي سكوسي قعدان مدريد تمنى تمور الاسبان تزاريث لم يماتو بيدبون الشيعان لبرونز سيدنا ساكين دي ستوديو نوار المسايين ديس فاسيل اما كان دان دي تايكواندو ثلاثه لغوت افريقيا ولاد نتسات شرف الجزائر دي الفاركين افريقيا ليندا عز الدين و دي داف كان على لو سيكليزم ديال الفيلوين هذه اللي نسين مدبرون فيدرال تمورتنا غاد مسلاين فين عنان اونوض الجزائر ناتوزيان الجزائر لو سيكليزم اما كان مسلاي فين كاع اهيل ذوين ديلين سيا غرزه دي تزورا استرح فاسين في قولنا اساكين محمد الزمور يمشوار كونسلتون لو نوفا اساكي غادي هنا تازلمات مرحبا بك محمد الزمور مرحبا نور الدين زول في الاون نسلم عليك في السوسيتي الاون ومرحبا سي في قادين اساكي مرحبا سيك وما كان يكون الدنيا غايدي تزورا سناث تلغوغين امان افريقيا نغادي دونيث دي تزورا لم يماتوب نغادي ديبون الشيعان البرونز دي ثروه الجناس دو المونديال دي ناس كسعدان دي مدريد دي اسبانيا لم يمرح باسم حزر في الاول صحيح تلميذ ميدوسات تلميذ ميد يتصور ذاك نادي صغار ذاك صباح المقران خمدا خامي صحيت ونكريس صباح المقران وكذا غادي يسوينا كزرع باللي كذا الفرح ذا مقران يوكنك ميدوالين السنن كم كان كذا يعني دي تصاور ودار دارا غونا التلفزيون تيصربع خاطي جامي ذا بليده مزوارو وي زرع بلي غادي يسوينا الفرحان يسن عرفت جاي لما ولاد نتاث ذي تربع تاغلنا وثن تايكوندو تسال وقت افريقيا ثلاثه ايفردان مسلاف في مشوار نص تاكيد ليندا عز الدين ليندا مرحبا يسم الزول فلان الزول فلان مرحبا بك صح ميرسي يسلمك يا اخي ما راكش دي بيزي نو صح زين باسكو تنين غادي تزوارا وتفهم ما راه غطاس تقبيل لكن نيفو الحاله خامده قميص مرحبا بك جيسبر كان سو يعني تكون نسي وكن انت نفكاطاس بين يتخدمم وكن نسي نطاس وكذا كي غادي تبان تزوارا يا محمد الزمور لم يا معتوب تزرم بالليك سندير لي انا غلا في المزن ديال راوف برناوي يا خمدي وثنت مرا بالدماء يين مشميني لك ايوب مع حلاسه سي خصنتينا تاع يديبون شامبيون دو موند دوك انا لي جونيور يعني ذاني كارزن سواتاس انه هاد مسلي فلاس في اللم ومن بعد ما دوالي اين عندنا دي ثماري كي دير دوكالي في المزن دوادال لي طريق تاكي سوجد طاوس الكمي ثغال ثجملتي كراني لغغن ندوني ثيارسن انيس ايوب حلسا نودان الكاراتي دون الصنف اللي جونيور يديبون الشيعة نذهب يثلغغان ندوني ديلان ذي شيلي هو يمثل لي فخر كبير ويزيد لي يحفزني مستقبلا باش نزيد مزيد من النجاحات ان شاء الله. اليوم احنا جد مسرورين انه عندنا اكتشفنا انه وبرهنا انه عندنا مدارس اللي تقدر تكون على اعلى مستوى. بطولة عالمية في صنف الاواسط احنا بالنسبة لنا اهم من الاكابر لسبب واحد اللي هو يدل انه عندنا مدرسة اللي تقدر تكون على اعلى مستوى وعندنا مدرسين وعندنا مؤطرين اللي تبتوا جدارتهم وتبتوا مستواهم. التعبير عن تهانينا الصادقة لكل الشباب والمواطنين الذين ساهموا من خلال أعمالهم الجليلة في إعلاء علم الجزائر عاليا في محفل الرياضة وكذلك من خلال أولئك المواطنين الذين بجهدهم ومبادرتهم يساهمون في الخفاء في الدفاع عن الوطن وفي الارتقاء بمناحي الثقافة والعلوم وغير ذلك من النشاطات. ميلا أرثول استغال ثجميتي لميا معطو بدي بوين الشيعة البرونز دي ثلغغان ندوني ديلان دي ثمورث الإسبان. C'est une réception incroyable pour un champion du monde que nous avons eu junior. C'est juste incroyable aussi de vivre des moments comme ça. On est très très fiers de lui et on est très très fiers d'être présents aujourd'hui. نجد في هذه القاعة أبطال الجزائر في الرياضات المختلفة فنقول أن بلادنا بخير لأن هناك جيل صاعد
جيل صاعد يجعل أن العلم الجزائر والنشيد الوطني يدوي في مختلف أنحاء العالم. فرحونا كثير من أبطال الجزائر وبكاونا، كلنا يتفكر هذاك الجو الذي عشناه في تلك الفترات نحن نعيشه اليوم مع هذا الشبان، مع أنيس ومع طوب. ربي إن شاء الله يوفق الجزائريين إلى فرحات أخرى. كثير من شباب، كثير من الناس اللي في بعض الأحيان يغرسوا اليأس ويرجعوا شجرة. هو شوف الأمل اللي عنده، شوف الطريقة اللي يعمل بها، أظن هذا الشيء جميل جدا يجب أن نرعاه. إذا كان اعتنينا بهؤلاء الشباب فالجزائر ستكون بخير إن شاء الله. وإحنا من موقعنا هذا ما راح نعملوه، يعني مواكبة ومسايرة هؤلاء الشباب لغد أفضل. تاغوني ترايقي من ذي شفاوات لكذوم زروين الدلن يقرف ذا نسنجاق تمورثنا. روبورتاج كي دي تزورا لم يماتوب لم يسحوا الفوضى شو يسحوا الصوت يميت ولاد ذا اللي في المزين دو دار المينستر جونيس دي سبور الدوله تزايريت يكون يران تجميل ام كميني ام حلاسه شو تسحوا الصوت يمي تمورتي ميران تجميل ديك ميني فريمون الحاجه تم قران باسكو سي نورمال ما ندور هذا تمورتاكي تمورتيك هادو غلا ذاكي كيخدم لا ريسبسيون كاين لا سوربريز يخدم ني قالنا نيد جوست نعرض كيما لا ريسبسيون حلاسه نغاس بيان سور هذا صار بيان سور فرحه ميد عرضني لا ريسبسيون ياكي ومن بعد ميد بضاغي لا ريسبسيون نيد en fait de la surprise نخدم مع نولاد كيمينيا صار لا باري لا ريسبسيون ياكي باسكو ذا صحي لي نديمي مي دوبويغ لا ميداي دو برونز ويخدمنا لا ريسبسيون باسكو غالار ديريكتومون الخدمه في فرنسا صافي كنا نيد ben on va se rattraper un petit peu تخدموا ولاد كيمينيا لا ريسبسيون ياكي نفس كاكي دونك فرحه مليح اوتوماتيكمون ايفيكتيفمون مليح المهم زعما هذا ديني قبل ما يعدي غير غادي بلي تجميلتي الى 100 مقبول قبل ياكي اسم كتاب بلي في 2012 لم نقال ثلا تربع وطنيه لفرنسا تسكين نقال تسكيسن يمين تربح تروغا ندونيث لونيفرسيتي فراجع تنوام بلي تسوينا من بعد تختار يار تربح وطنيه فرنسا ربحنا تروح دا الجزائر يهي شكو ميدو سكاي على داك السكين وتندي مالا دار نتيت شحال بردان بلي جي في ان بون شوا وتوغل على الدفير سيتي ا ريفير سيتي ا ريفير جو ريفير لا ميم شوز دونك هي وتندي مالا وتبغى توغل على الدفير تنيك مو على الدفير ادخل مع كان ندخل مع كادر ثاني مرتي اسم كتاب اللي لم يمعطوب ماشي من ولا من سات امنين دا عزدين زوار لا سيوبا سموه من زمور غادي نمشي من ولا يمي تدرت سنت يالاس لم يمعطوب قالنا بروفيسور دي زيكول نا تسل ماث برشا مشطحنن يتمورا من دونيث حتى كان سطاس القيمه باش كتغالط بروفيسور دي زيكول الى قاد صعد الباك بلس 5 الباك خمسه ناقص ليسونس نحتار ما ليندا عزدين انت اللي تدريمت تخدم عندي شو دارت تدريمت عندي شو دار البنكار زوار لاسيو بس خاطر قال جا باش انه غير مشي ذكر انت ميكا تزوار اذا واحد مزمور يمد مساله كي وقبل هادو غير ليندا تنقل تسوى زالينس يعني سي ان بوين تري امبورطون يناد بليك ثلاث لي شامبيون بونات دو موند يونيفرسيتير اطاس تورا دي تموت فرنسا خاطر كمينات نسمع كثير اطاس تمثل تقبيل الله خاص ولا ما كمينات تغريف يعني هذا يميغريس هنا كي دي ترول دي فرنسا 10 دي فرنسا وادنو غير كمي دي بوينر ذا كام كي تمثل تقبيل ام كي تختار خاطر تورا دي داف خضار نتوالي حكايتها كي بو كذا كيدينا اخرجون فلان يهضر دي تورا دي تربع في فرنسا هذا ربع تموت وما كدينا الزمور كمينات تختار اللي تصدور غادي الجزائر انيد ذنوا يمي في كنافودي وكانت تختار الجزائر ماشي تربعت تموت من فرنسا دي الكاراتيدو ايفيما نتسات مي فري غال سبور تزكا قرايد الى قاسكش موديل ليكيب ناسيونال الجزائر باسكو صعب لي كاباسيتي كنا داور لي ميداي يمكن اكيد قارت ند يمكن جو بريفيرات سي في الجزائر بلوتو كات سي في فرنسا الجزائر تمورتي الوغ مي فان سو ساد لوكازيون مي هضره كاين دي جزائريين نيدي هي لقى هادو الحظات خدموا لي شامبيون ناسيونال
وزري غير جير نيض الحاجه تري امبورطونت مي نيض بلي dans un interview نيض بلي لو كان ادو غلا غير دفير الخدمه كيف معنا هذا بلا هذا جبت الحاجه هذا دا صغار داير وقبل فوالا وكذا ديني ساعه زال اكثر تري امبورطون تنمي برافو ايش بعد ربي كان دير الوقت العالي مي تفضل يون النيفو يون السوير العالي مي عطاتك هات كنت قبل تفضل سويرك بالك نيفو يكون تفضل ايش بعد ربيت تسدد دير الوقت العالي يون بو با ريفير تو لي شوز داكور لم يعطي يعني لو شوا ثانو تندم ضرا فلاس يكماض لي ريزولتا ثان فانن كميني يمولاني ماشي لي سبورتيف واحد من الرداد اشو كميجان اشو نيجاني وكنا كمي داونا الكاراتيدو وتني دي تزوار وتفضل سي الكاراتيدو واش هو التفضيل alors vous dire نكنيس لا جيمناستيك يما ميليغ سامشطوح نسات ذاكي ولاش لوكازيون كنا تخدم سبور ام ثوره مالغري تو ثوره ميم يمولاني مساكين روحن الناس مكتب سياكي روحن كنا ان 2019 ثوره ذاكي تزاير يوعر الحالي تقشيش ناغ ثامطو كنا تخدم سبور خاصه كاين ثورة سي ان بو بلوس ديموكراتيزي دزاير معنا يوعر الحال سورتو مازال تكتيني وينسعى سورتو يتودر باسكو بيان ايفيدامون لا كامباني ماشي كيف هم لا فيل صافي ثورة يما وتسعى لوكازيون كنا تخدم سبور صافي ميد نبوض نكوني مي ساعات تبغى لا بروميير شوز تبغى تكشم كي ناكل هما السبور كيف تقشيش صافي ثنايا دام نسكشم غير لا جيمناستيك خدمه غير لا جيمناستيك ومن بعد وزاره غير امشي دوسي دار الكاراتيه هذاك هما كيفدان الكاراتيه مزال مزوارو ومن بعد توارد بليك يعجبهم خاطي ماشي فريمون يعجبني تغالس تسمع الماء يخبص مونتيرمون ماشي نخدم غير لونطرينمون ولكن لونطرينمون تبع مليح ميس على لونطرينمون زكير تروحوا غاك نتخزرق باسكو يعجبني لو سبور ني معنا ذيك ولا سيني خاطي ماشي كي لقنا تخدموا كي اسيني اسم لا مكي لقنا يخدم ومن بعد لونترينور يونوفري دي عدا يسلا يدمس هضره اني يتزرع سي لا بروميير فوا ولا لو ديفو ياكي وركم ومن بعد زرت نكي خلعه غني غاسو داكور سيت تموسنا وسيلو دو ليكسبير هكا وي خاصه كل ماشي الكاراتيه تخدموا لا جيمناستيك باسكو مالا تخدموا سبور مالغري تو لا بيرفكسيون يتخزر سورتو لا جيمناستيك نسني تاكاكي c'est des points très précis. Tout est critérié. Ça fait que malade كيني malade تخزر mon entraîneur مالي يخدم un mouvement تخزر الساون حلا ما وكسر حلا ما ضروري كلش تخزر باسكو فغي غتخزر عندك سورسا داريس عندك سورسا فوسيس كلش ça fait que je suis très attentive aux détails. Ça fait que نيغاس ملي كما تشكيكي لقنا يخدم ومن بعد فوالا. وبعد سي لا جيمناستيك شحال تقيم باش تغلط كاراتيه؟ الوغ خدمه اسكوس كان خدمه اسكوسي كلان جوست لو سويفون خدمه نفس لا جيمناستيك نفس الكاراتيه وفي ريماني ريماني والكاراتيه ومن بعد كمل غير الكاراتيه. قبل ما يكمل الكاراتيه خاطر ثني تختار الجزائر سكول اللي ما مننا كنا يرنو هذاك ني تقبلي تكين مش شبحن نسيتي تبوض اسمك ملي سي تدرت وقمون تغيوان تقروا في جهه يعكورن امكن تفهم دي تقبلي تنول خاصك كنتو غريب لنا وتقرا غير دروس مي اتصو مصروح تقبلي ديجا تقبلي اثنين ماشي فريمون حاطين سوافهم سي ام بيالاس دبري يمانيو يما يحفظون تقبلي ثمين الذي مشطحين اللغه مزورو يحفظها ومن بعد انت تروح دارس مورث كل سكويس كلنا نبدو اكزاكتومون دي ثمانيتين اكزاكتومون ثمانيتين تدارتيو داكور وفرحني اسم بيان سور مليح خدمني فرحنا ثمانيتين سكبي دو بيض الشامبيون دو موند oui وغالا غيليندي يا كومي دو بوير لي جو مونديو en 2017 خدمني d'une réception incroyable كلو دار aux alentours روح عند لا ريسبسيون سيتي توكل على الغاكفه اكثر اكزاكتومون ان شاء الله 5000 غاشي يحضرن ثم راني يخدمن اللي ندمطو داكور ارسيدي سيلم يوث نتا الغوخ من افريقيا سيدي بردان تروت من افريقيا ثلاثه بردان في شامبيون دافريك يعني كان ويسين وثلاثه بردان كان ويسرتا لا ديسيبلين نظام ذا النظام ذا تايكواندو يذنا ليندا عزدين ليندا مرحبا صح لازم انصوف
ان بتي مو على لا ريسبسيون هذه تاع حلاسه وتاع اسماعيل داماتوب. Un petit mot. Alors, je trouve que c'est très bien ce qu'ils ont fait. Justement, il faut qu'ils fassent de plus en plus de réceptions pour justement les champions, pour les valoriser. Justement, parce qu'ils ont. Même si ملي خاصو لما تغرف دي فرنسا بصح تهضر تعرف. Oui, avec l'accent راني نحمي لك مليح. Oui, non, la réception مليحة parce que justement les athlètes تاعنا تاع الجزائر تاع même تاعنا يطلعوا في كما نجي الاستيم تاعهم يكبلوا enfin يخدموا ils avancent شوية مع les résultats. Franchement, c'est très bien. امكي تصنت كيفاش عرفتي لميا؟ باردون باسكو دات سميتيا لميا معتوب نتا سي صارسل كوم بارازار تاغي وانتي ديسكرين رياض محرز دي تمور في فرنسا ثوار محرز ندي بود ولميا معتوب ندي بود وشميني دي كليشي امكي تميوسا كيفاش عرفتها في la préparation des Jeux africains en 2015 في en stage كنا en stage في سودانيا عرفنا هكا تهضر وسكيميرين دوبوي et depuis ouais les inséparables exactement d'accord باش رايين في لا بيرفورمانس لميا معتوب c'est ما شاء الله voilà non là يبان لك c'est très bien et Annie c'est un exemple aussi pour nous déjà parce que تمنيتي بان كاش نهار تكوني لا ريسيبتور كيما تاع ان شاء الله mais non صح c'est parce que vous êtes quand même 2 fois champion d'Afrique 3 fois vice championne et 3 fois la troisième place inchallah donc les résultats يخرجوا من le continent africain pour les mondiaux ولا حاجه هي les jeux olympiques on va en parler les qualifications aux jeux olympiques d'accord اللي بدات بالجيمناستيك قبل كاراتيه دو انت بديتي في الفولي حكينا حكايه مع الفولي بعد مع التايكوندو rien à voir alors déjà volley sport collectif خدمت 3 ans في الفولي من بعد بشويه en équipe sport collectif c'est pas tellement واحد يزقي واحد خسرتي انتيا ابخي رحت للتايكوندو مو خدمه وحدي انا نخسر انا وحدي نربح وحدي c'est mieux. Donc du coup après شحال اللي ريحتي في الفولي 2 saisons 3 saisons 3 saisons من بعد تايكوندو علاش تايكوندو ماشي نوتر ديسيبلين صاحبتي جات عندي قالت اروح نبداو التايكوندو سبور جديد هنا في الحومه ايتو رحت من بعد داكور سقسيت لميا على البشره تاعها تيوناتين انت من غومبيتا كارتي غومبيتا ولا لا كارتي الحمري وين يحبوا كاع الام سي او اكزاكتومون كيفاش يستقبلوك في الحمري كي تروحي انت افيك لي ميدايو تاع شامبيون دافريك والاخر يشوفوا فيا كيما زعما اون ايدول وي باسكو ديجا انا عايشه في فرنسا دوك ديجا كومون سا سفي هي جات الجزائر تلعب بالجزائر ايتو هما كما البروبليم تاع لو شوا هذا تاع لو سبور ليكيب ناسيونال فرونسيز جيتي avec l'équipe algérienne ça n'a pas été un problème non ça n'a pas été un problème alhamdoulilah directement خيرتي l'équipe d'Algérie non j'étais en équipe de France junior après كيفاش جيتي l'équipe nationale تاعنا alors enfin عيطوا لي en 2007 et tout قالوا لي اروحي faire un test avec l'équipe nationale de l'Algérie et tout ça. J'étais ok, pas de problème. Rocht 3 jours, mais directement ils m'ont sélectionné sans hésitation. Bravo. Sans hésitation. ديال 2007 ليندا عزين تيويد الشعان الذهب les Jeux africains. C'est ça. Vous étiez champion de la médaille d'or. Ouais, c'est ça. médaille d'or. تنادم مسائل عالي تناد باللي يزبقين باللي شحال يسعى وزال تيماني بلاد ما يسعى لا كونفيونس كيمانيس ناد ليغ دي سبور كوليكتيف الفولي بول يمي وغال باسكيا في مانيس ربح رنك خسر رنك وبعد تختار تروح التايكوندو ماشي دين سهله لانه نسينا طاس داني كي ريبون طاس دي نورم دي تكنيك ماشي ياكل 20 سنه وقيت بكيند ام ثلاث ام لميا يخدم جيمناستيك mais tu auras un autre combat. Gymnastique, c'est beaucoup plus d'exhibition, un spectacle qui dure l'année. Mais il y a le karaté, l'année, il y a immense.
الوقت يتسجل 20 دقيقة قاعدين ديجا لم نيدم كناوي الوقت دي نوبايا 20 دقيقة قاعدين الفقرة لم يماتوا تختار تربع تزيري من بعد مثل الشامبيون دو موند يونيفرسيتار تربع تموت من فرنسا مسلا ضم كي تختار بلا كي بوغور يعني وتخوخر دارا وتعطل دارا نقدر تسكي تربع الجزائر ام كي دو في من بعد تربع الجزائر ميدو سير لومبيونس كي ندينا ذا نقول لي زونترينور يمي كان فود ايوا كان شيت شويه ترميثو غلط تبط يعني وقت البيضاره خاطر في النظاره في البلاطو كنا هذيك النظام ان شاء الله اخذوا غلط الذهب داكور ذا نقول كي يعاون داك الجزائر لي زونترينور ما كيدو في لومبيونس دي تربع ليكيب ناسيونال alors ميدو صار تربع ليكيب ناسيونال ديجا كنت حداين. Au début, c'était compliqué parce que c'est normal, c'est connu. كنت حدايني وعارفه طاح الحل مالات تقصيرات parce que لا تو سدي فرنسا اي غاريدو سي فرنسا اختوا مكان نتاع donc forcément شطح c'était un petit peu compliqué ومن بعد معنا اكو ولاش با دو تو باسكو كي نشطح ساعه لاتيتود ان بو غارسون مونكي هاك نقارن كيني زكير وي فهم مرة هضر نكذو قشيش باغ اكزومبل ليكيب ناسيونال ولاش لامبيغويتي تهضر يدس زعما ياش كيهضر نكذا لونترينور ساعه فريمون لا ديستانس اكودس صافي كنو ثني حملنا كاكيت حدايا يخدم فريمون لا سيباراسيون انتر لاسبي بيرسونيل اكود لاسبي بروفيسيونيل دونك كوني مالا نكشم ان كاراتيه اقلا ان اسبي بروفيسيونيل صافي فوالا جو m'entendais très bien avec les garçons vraiment D'accord. Les entraîneurs, ils me بعد. Alors l'entraîneur, il détient vraiment la chance. Yassine Gouri, il détient vraiment la chance. Voilà. C'est l'entraîneur national de à ce moment-là. Mais voilà, le championnat d'Algérie. D'ailleurs, les championnats d'Algérie, mais de Sarah Horsen, c'est un ancien athlète à l'équipe nationale et il détient la chance. Yesti Djani, il détient les contacts avec le club de Constantine. Voilà. On va faire le championnat نزاير يتسن ومن بعد رفحه ياسين غوري روح دار غوري نكتب فغير كمل ليكيب ناسيونال ما زرير بلي كيقلك مس ليكيب دو فرانس معنا ما تفغض اتكش مض ليكيب ناسيونال يمكن لي غتابورث ني غزرير ني غاس كيضيد لوبورتونيتي تحوي صار لوبورتونيتي ياكي شحال يسكوسنا ياكي وسيدو في غالا باسكو مالات تعيش دي فرنسا Voilà, David l'équipe de France سهل parce que c'est normal تخدم dans le championnat. خدم les résultats, la performance هو كنا تبان. Exactement, ça fait que ومن بعد كاين لا شانس كي c'est le moment ou jamais. ومن بعد زموري مساعدة في les championnats d'Afrique, مساعدة في les Jeux africains باش تصور la médaille de bronze كي دي مدريد خاطر لو باركور افريد يوعار السادس سنه انك نقارص استقباليت يمكن تصور مثبت لا ميداي دو برونز ديال مدريد اش تخدم داك لي كومباين من الباركور لا بريباراسيون يدرا الساعه داك لي مويا والساعه دار لي مويا خاطر الا قدنيني سي المساله ما تشفي سي رضا بن قدور دوك سكواس 1993 هكا 93 ونزرا ونسعره يون كاراتيكا اماس سارش نار حداين يكساوضن دار لا بيرفورمانس هكا. Eh bien, les entraînements, voilà. Qui la motivation et nous jamais se fout. أمشي مدوسة بليك l'objectif ينم أتيري البوديوم championnat du monde. يمكن قبل خصها مش تحفميك في الكاراتيه l'objectif nous هذا ربح لي championnat du monde parce que nous كنا نقالوا قبل طوكيو ونسعى على la possibilité نخدم لي جوز اولمبيك ça fait que la compétition تاع مقارنة les championnats du monde يمكن على غوريك مي في الكاراتيه لا شوف غادي تخدم وين راه يدي سقسينا سينا غادي لك شامبيون دو موند صافي يزكاك قاروي ومازال بغا كيغور بيان سور دابور لا ميداي اولمبيك كتمسافر لي جوز اولمبيك بعد ان شاء الله ما يبغى انا غير ليندا كيف هضرت مع لميا على لو باركور تاعها بون خلاص vous avez opté pour l'équipe d'Algérie c'est bon l'intégration l'adaptation كانت سهله بعد كيفاش لو باركور تاعك كي ماتيا باغ اكزومبل دو فوا شامبيون d'Afrique vice-champion d'Afrique 3 fois كيفاش كان لو شومينمون هذا حتى كي لحقتي شومينمون alors déjà كان عندنا انا نتريني في فرنسا مي كي كاين لي ريغروبمون في الجزائر نجي نديبلاسي ونتريني مع ليكيب كم سا كاين لا كويزيون تيكيب ماشي غير وحدي انا ونجيب à dernière minute انا j'aime bien la cohésion d'équipe quelques jours avant
Après, quel est le programme en France? Voilà, qu'il y a une chemin d'Afrique dans 2 mois, voilà, on fait les programmes de musculation. Donc, تشاركي كاع في les compétitions. c'est ça. Le niveau تاعك bon les médailles يهضروا على روحتهم الاخر بصح لو نيفو تاعك بارابور aux africains الاخرين وشنو لو بي وين كاين فريمون لي كونكورونت صعاب في الافريقيا Aujourd'hui c'est le Maroc. Le Maroc. Ouais, c'est le Maroc. D'accord. Avant c'était l'Égypte, maintenant c'est le Maroc. D'accord. On tient donc là qui est champion dernière fois tu as eu une médaille d'or? Non, ça fait longtemps. Là, jeu africain, j'ai perdu un quart de finale. Ah d'accord. Ouais. D'accord. Mais il a كان سمعتها بلي لي بي تيموران لي فرونت الفير الافريقيه بدات خدمت تايكواندو نعمل كاراتي دو ثورة من وغاد سي ماضي خدمت تقشينا كي لازاتنا ديال لي جو افريكان هادي بيان يغمض يخدم كي دي بيان ام شنو خدمه يخدم وياه انت ساعه كيرا بوغورن انت جن تنظن ترى يغمض نسد هادو قال لك كي لا فورماسيون c'est نتي يخدم نو فورماسيون لو ترافاي كي سو في طالما ما تسمى في الدف خضار نسمى في الدف خضار وين يخدم الاكاديمي يخدم ليكول يساين باز سوليد وين يدو يسان كان ماشي كيف خاطر ماشي كاد تسويلات الى وين النظام فغاد مسلم بعد تنجم بعد عاد سمكتين عاد شو تيجالس قلت له خدم طريق ماضي العالي قرني التفريق ديال المغرب. Là, c'est les Jeux africains. Alors, là, Gosagay, vous avez comme obsession, comme l'objectif, toutes les deux, de faire une année, en 2019. Malheureusement, l'objectif, c'est un objectif. Malheureusement, au centre de terrain, les Jeux africains d'Ilan, mais كم تخسر en quart de finale ذات لم يخسر ذات ماروكي بروك السرين le Maroc en demi-finale, 8-2, oui. Un résultat très... Un écart très important. Mais la ligne d'Azine, je vais dire une Kenyane. Oui. Au galop. D'accord. سموري بانت سمحي كان محمد لاشو درايم في وتسكينا لا بارتيسيباسيون دي لي جوز افريكان ديال الماروك دي اوتيكاد يسهل الحال لا الماروك انت يخسر اكوتا ماروكيت ديجا مالدي نيض الحوايج كي نورمالمون 20 ايفنت داش هضره جوست ابري كان لي بوين ارتورا وزري هرندل لي بوين يمكن لي غزاتس الاربيتراج يمكن لي غزاتس تعرف ماركا يمكن البوين سكنين زرد فهم غير فريمون ارتورا عاود خسر لو ماتش وصل بليك تصود المض مليح ارتورا فهم غير فريمون جامي فريمون هضره في الاربيتراج باسكو كاين على غوري ان اتليت ما الا نتسيق يقلقنا ديال الرباح ياكل جوج نغ يون كان يا 4 سن يا 4 سن ياكل يعني يا 4 سن امزينا كنا عمرو تنيد ايوا كناك مسخسرنا كان شطح فريمون جو بونس اكي ضرات مسلف باسكو فريمون عاود خضر الكومباينو ارثورا تحوس لي بوينس وثنيدو في غال يمكن يتولي لي بوينو وثاخت صوداري وارو خنفوش ويتفكن ميم با ويتفكن على ميم با لي بوين بوجينا راه قيم كان كاجي بوجينا زاد خلعه نغسم كاجي لافريك كاين لا تيت دو سيري لا كاتيجوري نو l'Afrique parce que bien évidemment médaille mondiale officiellement les affiches de la compétition ça fait que normalement on a la tête d'affiche on a يعاون الماشي ويسخسرنا finalement سخسرنا معنا ماشي حاجه الفوتبول قال لي كوليس ديال الاربيتراج كيف لا بارتيسيباسيون تاعك في لي جو افريكان اللي جازو في الفورمات لامي nous a parlé على الاربيتراج فيسيو ولا بارسيال تاع كي لا ديفيت تاعك كيما قال لك سمور على في لي كار سي سا Ouais, rien à voir. Alors moi, rien à voir. Moi, qui j'étais, je faisais le tour. Et en fait, dans ma tête, je partais directement en finale mais à la marocaine. Parce que j'avais Kenya, Égypte, j'ai dit... Voilà. Le programme exactement. T'as les poules. Moi, أنا قلت c'est bon, نربح إن شاء الله normalement la Kenyenne, نربح normalement l'égyptienne. نروح au moins la finale مع المغربية directement. ولا كينيا كيفاش جات؟ تقلقت. Et en fait, ma صبرتش et tout ça et j'ai la médaille exactement, j'ai déjà sauté j'ai sauté les combats et je me suis pas concentré sur elle.
Et c'est ma première défaite aux Jeux africains. D'accord. Donc انا تدافع سقسينك يا محمد زوار خاطر الوقت يتعدي. نتمنى سلامة كنت باللي يسوى كنت تحقمت سلالة اولمبيك طوكيو 2020 إنما تعداشو أمكن هكمتي ما نكون comment vous allez vous préparer d'ici pour se qualifier déjà pour les Jeux Olympiques. Bien que je dirais que les Jeux Olympiques là ماشي دي سوي سي ماديس ce n'est pas un objectif en lui-même. C'est moi, justement. Mohamed, نعكس زقوار ضلع سي بس كشيني داكور. خاطر نعكس نج خاطر خاطر اسمك وكذا كاردي زوارين الكاراتيه خاص الكاراتيه دو خاص شحال كيك سواسن المساد كيوث النوفا قاعدان لا معناه ماشي ذا الاولمبيك سي با ديسيبلين اولمبيك ارما دو طوكيو 2020 دي ثمورت الجابون يعني الامبيا سي اون موتيفاسيون بلوس خاطر شامبيونات دو موند نتحاشا وينا كيزم يزم مره دبانو مي لي جوز اولمبيك غن الفناين سطينس اختار الشامبيونات دو موند بيان سور مثلا سميتي شو لي تورنوا اللي كان تعديم ويضرا كمينا خاطر اخرى كم سيت مزوره ديال افريك اللي تم زوروت ذا شو ينظم عليا وكان تعدي على سورر اولمبيك نو طوكيو هي داس لي كومبيتيسيون يقلن مازال ثنت معنا التورنوا فريمون برينسيبال كسا لا كاليفيكاسيون ديريكت دي جوز اولمبيك au mois de juin 2020 نسعدي باريس ان شاء الله سين وغوري كانوا قبل لي جوز اولمبيك عندها باريس دي باري وثني ضيدو قبل ما دي شمال نوفا بلي كارفاي ممكن يسافر افريقيا لافريك كارفاي ممكن هكا خاطر تايكوندو تايكوندو ايدي كاراتي نكون امكي يا رانكينغ لي كلاسمون مونديال نغ il a un classement mondial bien évidemment وي يفان لي كريتير وكنا يعديو يون لي كريتير وزري غير ما فريمون ما لان لي كريتير نكوني باسكال ثورا سي فلو تاج دي ديسيبلين تاج دي لي جوز اولمبيك امكي اختيارا خاطر ماشي كانت سامور دو الكونتينون ياك شحال هي كاين غير غوري الى افريك نورمالمون ثلاثه لي كارت رايلين ça fait que 3 places كاين رايلين filles et garçons confondus ونسعرا voilà la comparaison نراشون كاين غير ارثورا قرني باللي خلي اون بون فوا كنا sur la carte l'Afrique معنا غير تجار لا شانس يوني نزاير كنا دياوي لا كارتاغي باسكو نزرا بلي كراس امكان لا امكانيا ثلاثه يمكن قلال معنا نزرا بلي كما مسيو بيغا فريس دي زايرين ويزمرا ديال ثلاثه لي كارتاغي ثلاثه دايرين بصح فاش مثلا اسكو لي كريتير اسكو لي ريزولتا ناخذين النظام سمعت كان تفهم كاين غاشي بلي تمثل اعلاميه في لي كارت دانفيتاسيون Exactement. C'est pas des qualifications directes. Les qualifications directes. Les cartes d'invitation, ce qu'on appelle les wild cards. Exactement. Pour certains sports. غاز تاع الدادره ما يخصني مكان. Un repêchage. Un genre de repêchage. Un genre de repêchage. C'est un genre. كنا دايرين représenter tous les continents et les Jeux Olympiques. Parce que les Jeux Olympiques, la phrase, enfin, l'important de scène, c'est que tous les continents doivent être représentés et les Jeux Olympiques. D'accord. La mienne, c'est نظن دي l'Afrique يقدر الى وين يقدر الى ثين يخدم لا بيرفورمانس مكمينيا دي لي مونديو قاعدين ولاش حالا كمينيا لا بروميير افريكان يدي بون لا ميداي دو برونز هكا et la catégorie non oui et la catégorie parce que c'est la catégorie donc automatiquement كما لا تمزو دي افريقيا ان شاء الله ما تعديش لي ريزولتا وما لا سيرم لي ريزولتا سينون لا كارت كافي تمسر انفيتاسيون كي في نوف جاي كي ان شاء الله كمي صح كمينيا ان شاء الله صحتي تا وسول تيرا اسور تمسر كان نوردين بلي لا كاتيجوري نص سي 68 كيلو 68 كيلو الى استناق لميا معطوب داكور و ليندا ليندا زاو 73 كيلو صغار ثورا رميلور ثلاث زياده بلس 73 تغال موان 73 كيلو داكور ليندا كنا نهضروا على لي جوز جايين بون لو تايكوندو ça fait longtemps depuis 2010 اللي ولا دي ديسيبلين 2000 discipline olympique في سيدني de discipline olympique tu as bien sûr l'ambition تاعك كما لما قعدتوا باش تمثلي لي جوز اولمبيك كان دي تورنوا كاليفيكاتيف كاين alors la fédération تاعنا doit choisir 2 catégories filles et 2 catégories garçons pour représenter les qualifications olympiques au Maroc donc au mois de février le 23 et le 24 février à Rabat.
D'accord. Sinon, à part le tournoi تاع المغرب ما كانش واحد اخر. ما كاش. Si, il y a les cartes aussi, pareil. Et ils invitent. Mais c'est dans tout le monde. Il n'y a que 2 cartes. Mais nous, c'est dans tout le monde. Voilà, 2 cartes. Donc c'est difficile pour l'Afrique. Très difficile. D'accord. Mais très difficile. Inch'Allah, tu connais parmi le. Inch'Allah, et après le choix, c'est pas moi qui le fais. Non, mais j'ai les cartes. On est dans le tournoi. Même le tournoi, c'est la fédération qui va décider d'envoyer les athlètes. Oui, d'accord, mais pour les deux filles, le tournoi, normalement, tu vas récupérer une médaille. Donc, Inch'Allah. Une place, parce que c'est pas la médaille qui compte, c'est ça, c'est la place. d'accord. نوار نقول ليندا خاطر الطوارئ عندنا 35 دقائق وتفخر ونفخر. كان يردي بعد ناغي ليندا غير فلان باللي إلا ميا ناغي ليندا إلا ميا مطوب باللي يون فريد تلي صعيب يون الجرح وضاريم لا بليسيور اون بليسيور مع لا كلاس اغري حكويا غادا ميك سالس الدود خاطر تربحها ذي ثرا غاندي دونك les Jeux mondiaux en 2017 قبل لا نروح غير les Jeux mondiaux là en regroupement d'Aguil Zayer ومن بعد نخدم le dernier entraînement juste قبل le départ خدمنا une jambe marquerte مي سالسا غاريو سليغاس et ومن بعد ولا غادر ويشوف يمير وزلن بني د لا كلاس ومن بعد صار ثم ديتني اضرب غير فريمون ديزيكزيو ومن بعد نغس واو امكي راه خدمه لا كومبيتيسيون اينو ومن بعد مي لحقكني لايروبور مي نسدو لا بولون زاد قوم راكو هذا الحق كاتاستروف نغس امكي راه خدمه نغس جوست امكي راه هذه لي اون غاردك نخدم لا كومبيتيسيون اينو وزرا غير امكي راه خدمه فينالمون مي بدا غرديين الحمد لله لان لي كيني سور بلاس vraiment خدمنا يداك لي سوان اكزاكتومون خدمنا يداك لي سوان ني راس اوكي اسير لا كومبيتيسيون هذا ولا غدا شا خدمه لونترينور انو الفرنسي ني بون جو بونس ولا شا خدمه مي بون او موان سي يام كي راه خدمه كي وزرا غير ما الظروف القصه مثاقيه ديجا تي كونسونطري بوكو بلوس ديجا في اللام بوكو بلوس في الادفيرسير باسكو زرا بلي كتصل الحوايج مي ضرات تخدم في الجيرو داري ماكين لي تري كونسونطري بعد الحمد لله توغ باغ توغ ربح خفين يوم ندبي البياض حلمي ربح ربح صوت 38 دقيقه خاصك هو الانتيغرا المدفع يكميني Linda, j'espère qu'il y a joué le plateau avec Ibossaki. Et ça, Inch'Allah, on va vous retrouver un petit minimum sur notre plateau, déjà avec une qualification olympique et avec beaucoup d'or, de médailles. Awal Tagara, le mot de fin. Ah, le mot de fin. Bah, merci de m'avoir invité et merci à la Mia aussi de m'avoir proposé aussi de venir avec elle. Donc, et Inch'Allah, bah, je souhaite aussi plein de médailles encore et une qualification olympique. أول أمس الأيام جماعة الحمري ووهران والباهية جماعة كليشي. Ma famille, oui, mon club en France à Clichy, mon club ici à RCA en Algérie et toute ma famille, Inch'Allah. Voilà. D'accord. أول تقال وين كميني وتغطي ونثي. فوالا. تقولي الكاميرا زد فمي وكنا أول تقارا. فاكنس قبل أول تقارا أسن تقارا تيغري أنا أبل. لا بعديت حذاينا وكنا ندخل من الكاراتيه باسكو كيميني ثورا بوين عندنا لا بيرفورمانس الى قاتي الموديل ان شاء الله ما تغال داغ افيك دورور افيك دور ان شاء الله بيان ايفيدامون حذاين خدمت الكاراتيه بيان ايفيدامون نهار لو تايكوندو معناها روح نتا تخدم نابورت كيل سبور ديجا يتدار في النهار ديجا فذان تساوين في حذاين يخدم من سبور لي ترونسبور ديجا صافيك ديجا فيليسيتاسيون برافو يتدار في النهار يخدم كاكي برافو يتدار تكوناتين صحيت مي تصبر لك نادى سهر ذاك صحيت بيان ايفيدامون اولي تدرتيو صحيتي تدرتو بناتين صحيتي الفاميليا باسكو تنز دفيري سقسايده في لي ريزولتا bien évidemment merci à Sarcelle de tout ce qu'elle fait pour moi parce que c'est eux qui s'occupent de ma préparation principalement. Merci au ministère de la Jeunesse et des Sports qui me finance aussi beaucoup mais pour bien évidemment Taouani Takid les fonds avec les compétitions. Ça a été le comité olympique qui dit la bourse olympique inchallah هذا les Jeux olympiques inchallah surtout parce que la qualification
C'est un petit objectif. L'objectif principal est d'avoir la médaille d'or. ان شاء الله والتسارير تعلمت من الجزائر ان شاء الله ان شاء الله ام كميني ام ليندا دوغال نطلق دي ميداي دور اما لي مونديو اما لي جوز اولمبيك ان شاء الله صحيح تنميرت اول تقرا فوق قرزان بون شونس ميرسي تنمية ميدوسا تعطيكم الصحة لميا معتوب ليندا أزدين تنمية نود وقبل ما تكرم سينا خاطر مازال أدنا وين يعني نوفا ناغ أفسين ديسان أحريش ويسين بعد يمين أدنا زار خاطر ديتا في خضار سنسفتاكيا ديلين تملين بس ويس 10 تراو بحيشم زيرو ليك أن أشوي لين دي تملين كي دينا الوليد ورق تاكي قد عبد الرزاق رمضان أسبي فايت 10 سحرش أمزوار دي سن داربي سوازل سجارة دوك لاندزير نصر حسين داي ماني تدوكلا يتدول غل أبريد أو حديد فر منا ونت مشراس سيجور شارد نملاك نسربح التبرسي ورني دي وزالني دو سمونكز نونضان في باب نونشان إمزوار إمار نصر حسين داي يربحن في المزيان صورة ديوسبي إزوان أدبرسن فورني ديو تسيلني دلقلت الخسار دي داربي فايت شارد إمار أبها نورار دوس سنية دي كون دي ومرار نوم حروس حملاوي دي وملاقان باب نونشان أمزواري مكرسن بالوزداد إيد إمكرسن قسنطينة طروان عمراني إلا والخسير أسقسو برسني وطف نونشان أمزوار واحد نسن أمونيس وسجا نربح فايت 7 سات باب نمرار يترمى يوسبين نوازل دوس مونكس نونضان باب نونشان أمزوار تام تقاد جراس دي مكرسن بالوزداد استماس باب نونشان فايت شارد مولودية نوهران يدول نسربح البرج يبرس يوكد 600 نس مي يستقبل نجم مقرا يخسر نديو مرارس اسبي ايزوان اني اجن انتهى ملقا سوازلس جارون سنت 40 الاهلي البرايجي دو مرارس يلزم غير في سجان تطفي دفر الخساره مولودية وهران بصح حموني خاطي زهلت 6 ترباعت تلادي تونجيمت اعلان دفر ولا يستغل دور المجموعات من الكاف ميسمس اتليتيك بارادو وفاق سطيف الى ني تدرتي مشراز ديون شان قبل امجارو تتس ارباح امزوار ايدوس الغمايل كوكي اموني تسات دوكلان بالعباس يربحن ديوم لاكاس يتوخرن تسات الى مزيان القبايل جمعيه عين مليله الى تطف انشان فايت 8 11 انتقاد تبرس فرباح فايت شارد اموني تسات جمعيه اولمبي شلف يضيع عن سن انتقاد وماس نمرار 6 4 سياسي منادي سر ستطس يوخلاف دورني انتقت على الاقل المزيان الصورة يضيع عن 6 انتقاد ديت من الغيخت غادي استقبلت هذوك لام بسكر الى تدرتي مشراس ماني برسن طروان الصورة يوربح الى يقرب في مشان امزوار املاقا ام جارو ديال نسبي انتهى اي بهان جارت 4 مولودية الجزائر ديال مزيان القبايل ماني توخر غل واسن ل 4 ادسن سبتنا نعار مولودية الجزائر دوم زوار انت مورا تعرابين ايكي هون يا فين انا ندف خضار حليش امزورون ليك ان راديلين اسن سفتي دول اما كنو خند نغ حليش ويسين نوفا ناغير سبور ساكين الا ذي سدال ايفيلوين لو سيكليزم سين ان كون الحرمه ساكين وسند اثناء ارسيدي سينو اي فوز دي ثازورا حكيم مستقلمين تان دي مضبار بين انا اهجنا دال لو دوس لو ديريكتور دورغانيزاسيون سبورتيف دي فيدراليز السيكليزم مرحبا بك يا حكيم ازول فلاك الله يسلمك تنميه الميدوسي الله يسلمك ارسيدي سينز داغن الى لو دي تي ان ديريكتور تكنيك ناسيونال وكيل رضا كحلال مرحبا بك مرحبا بك مرحبا بك الله يسلمك تنميه الميدوسا الحمد لله داكور محمد زمور سيكليزم ديوثن لا ديسيبلين الصنف بوادال تسميك تاع الشيني قال لك هذيك فيدراليتك يعني هو اللي تمسلاين يدي سوق في السلم شو لنا جديد وقبل ما تسقسي امام حكيم ناظري شو تراجعوا ثقي سنه كان تراجعوا يقبض دي فغان وقال يروحنا سورنا اولمبيك ارتوران لوسيي ودفكران الكلاسمون امي زوار امي كيتزكان ينادلن امي كيتزكان تمورا خاطر كل كلاسمون يسعى شحال يروحن ارتوران كنزرا باللي الجزائر ساعه سين ينادلنا يروحن سور الاولمبيك مازال تراجعوا امي زوراكي دفك لوسيي انزعما يروحن 3 نروح نسي دواكين يتراجعوا خاطر سنه 22 اكتوبر يقعد لك كي سيتي لا دات بيوتوار سانكارو الحسابات تاع قالوت الحسابات مترقضين كنا خدمنا من يزوار نتبع لا نقال الى مزوراكي السيت ني واب لوسيي يو سنه كنقول اكسنت هذا تاكين خدم لي كلاسمون تاكين كيما مزوراكي لكن ننظر الوري عدي انفدو سنقيتك اللي الاولمبيك اماد حكيم امام الرضا دار ودي جاوبونا في شحال ودي ممكن نساعدين غير سوره الاولمبيك رضا الجزائر رضا
فهمت يعني دابري واش فهم محمد زمور لحد الان مازال ما على بالناش شحال دراجين تاعنا يروحوا زوج ولا ثلاثه فهمنا هذه المساله كيفاش سالون لو ريغلومون ايسي كاين ان كلاسمون لو رانكينغ ستادير مونديال Notre classement, on s'est classé parmi les 30 premières nations. Le règlement stipule que les 30 premiers, ils ouvrent droit à 2 athlètes qualifiés, c'est-à-dire d'office aux Jeux Olympiques de 2020. Et on peut avoir une 3e place, c'est-à-dire c'est une compétition contre la montre. C'est une autre épreuve. Mais normalement, à 90%, on aura les 3 places, Inch'Allah. Les 3. وهذا تسميتها باللي كنا محمد زمور العقابي غادي يحران امكان مزورو العقابي لا يحرد امكان الجزائر نادي حراينات يحرد امكان مزورو اسمي ديوين لا ميداي دارجون دي تروث افريقيا كان دي اثيوبي كانوا يستين حراتي نتا ركيكي يوسف يمي الاثنين تكين عطاس دي كومبيتيسيون اما دي الفريق اما دي ركيكي مسميثيلا يربح دي توزيا ديال ندي تموت الشين وهكا جوز افريكان جوز افريكان يربح فين قالوا لا كومبيتيسيون لا ديرنيير كومبيتيسيون سي لو تور تور ديران الى يخدم يمر عليه دي تور ديران ما الا دروغال يود نثني كل ما ربحن كل تنزل غير يخدم تنقيضين 7 مزوار هذه 7 5 و3 وي لو مزوار هذه 7 والسين ديال 5 و3 دي ليطاب هذه وي 3 ما يقول لي وين تورا كنا ديال 40 تنقيضين داكور دونك نسعى العقاب ركيكي وكذا ديو فرارن لا كيسيون ديالك مو رضا او كاو نسعى 3 بلاص دابا وين يروحوا كيف فالو ريبريزونتي باسكو سي دي بلاص بور لالجيري بور ليكيب ناسيونال سي با كيسيون بياج سي باش لو بوبليك تاعنا يعرف Bon, le cyclisme, c'est un sport à part, c'est-à-dire on n'a pas des places qualificatives nominatives comme l'athlétisme et tout. C'est-à-dire on a des places. C'est pour chaque nation, chaque pays. Voilà, parce que c'est un sport de risque où il y a des blessures et tout. Mais à 80%, c'est-à-dire à peu près on a 4 ou 5 noms qu'on va essayer de travailler là-dessus. Et le jour J, ceux qui sont en forme, c'est-à-dire ils peuvent présenter notre pays, il sera... واحد الفكره نوع معليش هذا سيدي بيان سور وزميلات ديالك وزميلات ديالك بريستون ديسيبلينا ريسك وزميلك ديك كيون تورا ومن بعد يجرح هذا ما يفكث التورا ما يفكث التورا ويغني هذا وخدمنا c'est pour ça on rentre dans le classement ici, c'est-à-dire on a par nation et par nominatif. ما إلا ميزور قد نسميك كان بلي ميزور إلا سين مزور إلا مزور دونيس زمادني بلي بعد شوطاح يمين ركيكين مثلا وقال 78 العقابي اللي 229 دون الموند قال لي دوني ما الا الكلاسمون خاطر نكون ودا يروحن هذا ما يزورني نتمورا نكوني تورا الجزائر 29 مزور دوني ما الا مزور وقال يروحن سورا الاولمبيك الا دي مزورنا بعد واقين تراجعوا يسي داكور حكيم ثم سلتك الاولمبيك تجي السيري دانا غطر زرد باللي هاد نوغر في وقبل هي كاين وضر ليكيب ناسيونال لا كومبيتيسيون ريشين دو الدوس يعني الفيدرالي ام كي شو قال الناس كو ساكي لا كومبيتيسيون شو قال دو بريفو وقبل ما نوضر لي جوز اولمبيك نكوني ليسونسيال لا سيزون نار سي اني سبورتيف ماشي سيزون سبورتيف a commencé le 1er janvier et elle termine le 31 décembre. Normalement, normalement, il faut que le calendrier 2020, normalement, et ça va être débattu le collège technique, il va être le 16 novembre. Novembre, décembre, la compétition. ولاش نورمالمون ولاش خاطر جونفي خاطر لاني سبورتيف تاع سمحي كان اللي تمر في تراكم بصح ساعه كان لي شامبيون الغوث انت بعرب سو لو بلان انترناسيونال سو لو بلان انترناسيونال شامبيون عرب سور بيست اي شامبيون عرب سور روت
D'accord. هادي دي ماتش لا كومبيتيسيون لا كومبيتيسيون ناسيونال دونك هنا خاطر زمور قبل ما نشمر نوفا يناد حكيم يناد وساد بويناردين سكوب فاينانا في الطاك في التور في الطاك الجيري بعد فوالا دوزي طاك ولكن خاطر 2000 ساعتي خاطر وغطي الكاميرا دا شو دا جديد يقلان خاطر تفكر ديك التمزور ذاك هذه تلفزيون تي 4 تي في 4 في سكوب فاينانا انسي غادي عندي توزيا لي زيتاب تاعي نورمالمون نسعى 3 ايبروف سكاسا 2020 نسعى لو غران بري دو لا فيل دالجي qui est classé en premier lieu sur le 1.2. On va le tacle, c'est le Tour d'Algérie de cyclisme. Après, on a le critérium qui va être... normalement, la date du Grand Prix, ça sera le 20 mars. Grand Prix d'Alger. Le Grand Prix de la ville d'Alger. Ça sera pour le 20 mars. Et le tacle, le Tour d'Algérie. Le Tour d'Algérie commencera le 21 mars. Il se terminera le 27 mars. Sur cette étape. Et le critérium? Le critérium, ça sera pour le 28. داكور فكان لو تاكا خاطر تصايكي قال يون الوقت كان ما الشباب سمحي قال واش مغال كوين راندي فيدرالي السيكليزم موغورني الى دي البروغرام يعني لوسي كدينا زمور من بعد بلامي 22 لي زيتابيون الوقت ما تشوف ذاك ومن بعد كسنا لا دات لا بيريود ديال ثوره ميديوغال من مايلين ودا شنو غايلين ديس شحال لي زيتاب وين ساد عديت سي بور éclaircir parce que nous كنا نقم le G tacle c'est pas le tacle le grand tour d'Algérie il y a 22 étapes avec 9 épreuves pour que les gens se comprennent. On avait auparavant les années 2012, 2013, 2014, 2015, 2016, on a fait le G tacle. Le G tacle, c'est 9 épreuves dans une période de 21 étapes. On avait 5 villes Blida, Wahran, Qsantena, Stif et Annaba. Comme ça. Mais pour le ça fait qui بدت la fédération, déjà président جديد, il a repris le Tour d'Algérie. Le Taknzik. Le Taknzik, voilà, le Taknzik. خاطر اولاد الحساب بوسان ماشي كدير 15 نوفمبر لو تاكل فوالا لو تاكل 7 وسان 7 étapes 7 وسان on commence toujours avec 7 et inchallah ما يبغى ربي ان شاء الله سكاس l'année prochaine inchallah on va essayer 21 mars 21 mars le 21 mars il démarrera le tacle et ça sera la première étape je vais donner un خلاص كان سي السكوب ذاك تراجو تنمير خاطر وقبل ما نزل مسلاك الزمويل خدم لي دوني نايد ولي غدا ولا ساكي لو سكوب تي ديك normalement la première étape ça sera بليده شلف ما يبغى ربي ان شاء الله بليده شلف 21 مارس واحد من الزمور ça sera pour بليده شلف ومن بعد mais les autres on est en train de travailler dessus parce que on est en train de faire des contacts avec les wilayas, tout ce qui concerne le cyclisme parce que on a eu des confirmations par les walis. Et on attend toujours les vraies confirmations. On a la confirmation du Wali du Chlef et on a la confirmation du Wali de Djilfa. Ça, mais le tour خاطر توزيا قارص توزيا لو تور نقدر يروح سيبي داش السما اللي تزور يروح الغرب الوست من بعد يغال الحشم الاست لا داكور هذه عندي في البلاطو لي بلاطو مين اللي عندي شنو الولايات اكفكا يا صاح اكفكا نزعب لي دشلف ابري سي ان بروجي سي بور بيان ديتيرميني فوالا تري بيان نزعب لا بروميير ايطاب سا سخا بلي دشلف لا دوزيام ايطاب سا سخا شلف تيارت شلف تيارت نورمالمون سي صا مديه شلفت مديه ومن بعد مديه جلفة مسيلة ومن بعد بوسعادة بسكرة باتنا ستيف ومن بعد انكشم حشم الجزائر انقم الكريتيريوم سا سخا بور لو 28 داكور دونك تاكار هذه ستيف تاكار هذا لا ديرنيير ايطاب سا سخا ستيف ومن بعد سينا دوغال مال كريتيريوم دوغال حشم الجزائر داكي انقم لو كريتيريوم سا سخا mais Inch'Allah pour le 28 ça sera normalement si le programme ça va très bien on va faire le circuit de Hussein Asla et ça sera à 18h
On vous a donné des scoops. داكور يعطيك الصحة تنميرتك حكيم مستغنمي ذاك العسلة امشي كنيتيليزي يعني لو فرون دو مير لو فرون دو مير الجهة لا غران بوست لا غران بوست نصوب شمال الولاية لا بي ان دي الدول داكور تم يعطيك الصحة تنمير تم قرات خاطر في كذا نغد السكوب زعما محمد مورماز فاسقنا غاسقسين ايضا سمحي كاع اسكي خاطر ايران باد نسمي ساكن اني سنتيم ديني تمورتنا اطاسي يدينا قارس اي غار دي لوطوروت ماشي سي ثمديني نيزي خاطر دي لي جيطاك ني قاعدين شحال لي زيتاب لانت دي لوطوروت قالنا كي راه قالك شمال نار ثمديني لا لوطوروت نكرين سي انتردي لوطوروت سي توجور لي روت ناسيونال لي روت ناسيونال مجمع يعني chaque tour à l'échelle internationale ça sera في لي تور ناسيونال sauf s'ils prennent par exemple un petit tronçon هكذا تاع l'autoroute c'est permis mais on peut pas faire ça dépasse pas les 5 km 6 km ça dépasse pas فهمنا راه سنت خاطر قارن نورمالمون السيكليزم يعني هذا لي فيلوتن تعدينا تدرين صوبون دارلوي ماشي المهم زمو باللي البرتغال تاعو يدار الفيدراليت الى قد نسميتي كان باللي اسكو ساكين ودلالات ديال الجزائر اي جوستومون فيها وقناكين يتدار الفيدراليت ارثولات ديالها ايمي سعرا الى قد نسميتي لا فيدراسيون سعرا لا سيبونسيون اسكو ساكين ايمي كنزرا باللي لا عويقان مني خلصوا بيان جينيرال تريز اون روتار ومن بعد نخدم لو بيلون مورال فينونسي يحق ارتكالا اون روتار ايمي لا فيدراسيون تاع سيوث الاعانه تعاون سيد لو ام جي اس مي سعرين سيبونسيون دو اما الفيدراليين فيا يا رجال بلي نخدم انا توزيل زير داغني ذي الوقت ني بوغور ذي مغرس الوقت ني ثلاثه فيدراليات il était gelé وتخدم انا ذا رجال فبدرات تخدم انا وتخدم انا توزيع ديال 2019 ذا سكسان فكر يا رضا le TAC, le tour n'a pas eu lieu cette année. Il y a sur le plan technique, les athlètes n'ont même fait la participation étrangère. Les répercussions, ça fait, je parle du volet technique. Bon, c'est sûr, c'est-à-dire plus on fait de compétition, plus on augmente notre qualité physique. C'est une perte pour l'Algérie. C'est-à-dire l'annulation du TAC, voilà. Comme il a dit mon collègue, c'est-à-dire vu les circonstances et les conditions qu'a vécu la Fédération algérienne de cyclisme, malheureusement, ça a percuté sur plusieurs plans, que ce soit technique ou organisationnel parce que et les cyclistes نغم كي حوسنا خاطر الناس يعني لو سومي لو تاكسي لو سومي خاطر الا كدينا حكيم الى لي كريتيريوم لان لي غران بري دو نيفيلا كي ام بليدا مهران بسنتين على النظام مي لو تو داجي سيكليست دونا اذا مقراني ديكا كوفتيا nous quand on parle du côté technique c'est-à-dire il fait partie de notre plan d'action. Mais l'objectif principal, c'est les championnats du monde, les championnats d'Afrique qui arrivent, c'est-à-dire en fin d'année. C'est une bonne préparation pour nous, c'est-à-dire pour nos athlètes, pour une bonne confrontation. Et il ne faut pas oublier, c'est-à-dire les tours internationaux, ça nous permet de marquer des points sur le classement mondial. شحال نخسر لي بوين تورا مي ولاش لو طاك يخسر شحال ينخسر 40 points plus de 40 points parce que il y a des étapes voilà on a perdu pas mal de points on peut les récupérer pour cette année c'est trop tard nous au niveau de la DTN on a c'est-à-dire on a fait un programme on a essayé c'est-à-dire de limiter les dégâts. On a fait des participations à des compétitions ciblées. Et alhamdoulilah, on a eu de réussites aux Jeux africains, on a marqué, c'est-à-dire pas mal de points. Comme il a dit mon collègue Rigigi, il a ramené à lui seul, c'est-à-dire il est venu au pro, dans une équipe professionnelle, avec ses camarades et tout. On a, c'est-à-dire selon les moyens qu'on avait, et on a tracé لكن كان يوغر زمان صار هذا في الاخر لو تاك دوغ لو تاك
مالك ستين قضينا كي يروح هناك يضر الامكاننا دي لوسي ما الا يزمر تصبن انفاتيات نقيضين نو سي با اسكو مازال انسكري يتوجرد دي الكالندري لوسي ديجا مام كانت كشمر الكالندري لوسي اتفر لا بيريود الماد مارس اني با توشي حاشا الجزائري l'année passée déjà comme le tour l'Égypte ils ont bien demandé à l'Algérie est-ce qu'on peut organiser le tour d'Égypte au mois de mars. Qu'est-ce qu'il a cette année ils attendent parce que nous on a c'est bon on a finalisé les formalités d'inscription. Normalement d'ici la fin du mois il va sortir le calendrier international et ça sera officiel. Il te demande de commencer inchallah le travail sur le terrain. D'accord. مازال الغرونا خاطر الا توريق فينا ولد حريش مزورون داف خضار شديدين تقارن دورتا كي ضاني تيمليلين بحريش ويسين داف خضار رادين اسل السفت دون توريق لكن توصل كمي هل نوس وسناش نت الغاثة غنوث نت مغون تثيسنا تربعت الأولمبيين المديان كتفن الثقة شوشتا 25 نت نقضينا تيكلتا غتورار ذو كوناريسا ضغا غتخدم أين فلاسي وكانت حارفة فوم كانيسا غتقابل ثربعت نسير من بوسعدة ثربعت بوسعدة خدمنا قموضي الهان الدورثي إقعدان ثلاثة أرسين زدات تربعت اندفاع ثجنانت الوداد نتلم سنة ترزون العلمة وتملالو كتربعت المولديان العلمة تربعت نواط نتلم سنة ثباند سودوم يلهان أتانا تطفى مكان ويسين نسفسار نتنقضينا تربعت نسيرم الأربعة كسعان 19 نتنقضينا أتورار ذو قناريس وكتربعت المزيان نفقايث ثربعت نجيسا بين إيجلان كانوا قبل أنقروا يمين ساعة دقس جوجورن هذو قلنا الطهارة زقارين أديلين ثمانية غير ثربعت سريعة غيليزان وكت ثربعت الأولمبيين أرزيون إسنات تربو ياخذ منتج موضن ومع ذلك لثمانيين الدورث إقعدان ثربعت الجمعية الأخرى بلابود فلاس أتربح تمام تربعت المولديان النسعيدة يوكن أتتون الخسارة الدورث إقعدان يدي لنا تمام تربعت لازمون وهران المزيان نسكي كدا أذرزون الرفقايث وذمنا تربعت المولديان النفقايث ميلا تربعت اندفاع ثجنانت يكتفنا مكان ويس 11 16 نتنقضينا أتملالك تربعت الجمعية وهران تربعت انت دوكلا نعنا باين قلنا لك مكوان إن قورا تملالك تربعت انت دوكلا الحرش يكسعان كان 6 نتنقضينا تكي غير تمليلين بحريش ويسين ليك دورة ديلين تقران دور تكي أدنوغال ألمان السيكليزم دار إي فيلوين وقبل ما تعدي روبورتاج هكي النظام دا حكيمة دارنو ان سكوب النظام لكن يتالمير شحال يبرد شو غادي نورمالمون ان شاء الله ما يبارك ان شاء الله on va faire une simulation pour les Jeux Méditerranéens. Ça va être à Oran et ça sera la Coupe d'Afrique des Nations. Ça, on n'attend que la confirmation des instances internationales plus le comité d'organisation de ça va être presque les mêmes épreuves. Ça va être pour le contre-la-montre individuel et pour contre-la-montre par équipe et le tour. Parce que ils ont demandé le comité d'organisation des Jeux Méditerranéens essayer de faire des simulations pour le grand événement. Et nous, on a demandé pour l'inscription de la Coupe d'Afrique. Inch'Allah, ça sera pour le mois de juillet 2020 et Ouaran. Ça va être presque les mêmes parcours qui vont parcourir pour les géants. D'accord. يعطيك الصحة. ثاني مرتم قرن. هي كافي أن الطاقة خاطر المسألة فلاس. Sur le plan technique, كيف تساقي من نون les cyclistes رضا. خاطر les échéances لن الله يبارك. Il y a les qualifications des Jeux Olympiques, les Jeux Méditerranéens à Rezdat, la Coupe d'Afrique qui a fait Timsley Hakim. Il y a des DTN qui ont même sélectionné les cyclistes, il y a des Nigériens, qui ont été Bon, nous, c'est-à-dire, on travaille sur
le court terme et le long terme. Pour le court terme, c'est-à-dire la préparation des différentes équipes nationales, c'est-à-dire on a l'équipe nationale cadette, junior, filles et senior garçons. Ils sont en pleine préparation pour notre dernier objectif pour cette année, c'est les championnats arabes. Après, les championnats arabes en Égypte, c'est le 28 novembre, du 28 novembre au 6 décembre. Puis on aura un championnat arabe toujours en Égypte pour la piste, c'est-à-dire sur le vélodrome, fin décembre, début janvier. Après, il y aura un autre challenge. C'est les préparations comme objectif les championnats d'Afrique qui vont être au mois de mars, et puis les championnats du mois de septembre. Les championnats d'Afrique l'île Maurice, c'est ça. L'île Maurice. L'île Maurice. Pour 2020. Et pour le 2021, c'est-à-dire il y a malheureusement il y a c'est-à-dire un règlement pour l'âge, c'est-à-dire il y a un âge limite. Donc on essaie, les Jeux méditerranéens, on essaie, c'est-à-dire attirer la relève. Voilà, on travaille beaucoup plus et je tiens par ce plateau, c'est-à-dire à féliciter tous les athlètes, surtout les seniors, où ils ont fait beaucoup de sacrifices vu les conditions dans lesquelles ils ont travaillé, et ils ont eu des résultats positifs. Inch'Allah qu'ils vont continuer comme ça. تنمية وهم زموري دقيقة تصل وقت دربات خياق نقدر تتغير وزكن كلا يسند تسقو شخصية وزكي وقبل سكاول أنت جراي حكيم لك أكو دريضة إذا زوارت نضيد سويرا نيني مبروك تربعت بارادو كيس أمزورو دي الفرن فريقيا تاع دان سحريش ليبول دي قفوش الكونفدرالية بعد ما تغلب سنين حد ما شفام ديكونا 5 جوية تربعت كومبالا سيتي 4 غاريول أفود مخر أي بارادو إجي إسكا لك دلو يسمى دي لا شامبيونز ليغ كريسا نسوسكو قبل سكسينين غورا محمد زمورا خطر وقت سالم قران بدوني تلي لا كاك لا كونفدراسيون افريكان داتليتيزم دي لينار دي سنه مرتنا يمن كين تكوساكي دي 24 لما 28 جوان دي الدون الجزائر كي الشامبيون دافريك داتليتيزم ادياس وكي سكوب النظام ايوا ادياس مسيو حكيم في كناسه شي خاطر تنمير تسكي داس اللي سكوب ادياس ماس لامين فاتي انت تسلوي ماشي تسلوي انت ديريكتور جينيرال دو لا كونفدراسيون او ديريكتور تكنيك لا كونفدراسيون مسيو عزيز داوده سي المروك هذا سنه ذاكي زرنا هذا ما قالن الذين مقلن النار نسان جويي نعاد نسمي باللي مثلا استعوذ تنتعوذن يمين الخدمه تيرانكس قال هدينا تزكي ثروان هذه سان جويي وزرا ارثورا دعني ميغار ونغلاف بدال مزيان دعني نتاع يوث الخدمه نكون الاثنين كنت التلفزيون الجزائر امش هذه لي لا ترانسميسيون دي كومبيتيسيون سياربان داكور وهذا ذاك وكيل يسالين كارو والله نص ساعه تاع دوسن فقره كي تاع حكيم هذا اول انت كارا يمثل في تلفزيون الجزائر اخر تلفزيون نكون تلفزيون الجزائر ديما دا شريك ياكو يعني لي فيدراسيون لا بعدا تاع فيدراسيون السيكليز يقول انا لو تور دالجيري اوليك انت كارا كي نعطي الميكي من توسير اي تبغى تصاديت يعني لا بعدا وكي يحمل لا ديسيبلينك. Premièrement, on vous remercie de l'invitation. Et on souhaite que l'année 2020, Inch'Allah, ça va être un bonheur pour nous. C'est tout. La même chose, je vous remercie, c'est-à-dire de nous donner cette chance pour expliquer un peu le plan d'action de la Fédération algérienne de cyclisme. Et par ce plateau, c'est-à-dire je lance un appel, surtout aux conducteurs, de respecter un peu nos cyclistes parce que ces temps-ci تنقيت سمحي كان تنقيت خاطر ما خدم توزيا كاين لي كومبيتيسيون اتصبك هذيك النهار ما يولين يعني لي سيكليستي ساعتين هذا تزال هذا كاين سنين تيغري نريضا ايوا كان مايلي لي تور دالجيري تمدينينا كاين الى قد قدرا الى قد حذر في لي سيكليستا كاين. Et bonne chance à tous nos sportifs pour les Jeux Olympiques de Tokyo.
تنمير رضا حلال تنمير حكيم مستغنمي الوقت عندنا كنت ناوي ان شاء الله هذه نوفا بالدماغ في الاستيكليزم محمد زمور يعطيك الصحه لو انت كان حافظ بلاش هذه تكفى نوفا ونغتي حافظ بلاش ايديو غالن نغدي تزوران ذا سعدي وديو غالن هذا قيم ينا هذه نوفا كيم انسان هذا مسوفا ستوغارا ابتسام باسكريبتنا تربع تكنيك نستوديو ويس 7 تلفزيون الجزائر قيمنا كيدنا كونوا داك كل مثال دي توالين كل اربعه ديال ولكن جاكم ديال هنا ارتفعت ميباربي